اعداء اكثر ولا محبين اكثر؟ لا، محبين اكيد. محبين. طبعا. خلينا نمشي. اليوم انا راح اكون يعني شوية من ضمن الاسئلة اللي سالوها اللي ما يحبوك، اللي عادوك، كل هاي التفاصيل. راح يقولون: معقولة بهذا البرنامج عنود الاسمر موجوده؟ هي ايش عندها؟ هي شو تغني؟ هي شنو اللي قدمته غير هذه اللي تقولها الاشياء؟ انا ردي على هذا الكلام كله انه انا ترند واحد عراق، هذا يكفي انه انا اكون موجودة هنا وباقوى من هالبرنامج وباكثر من قناه. خالف تعرف اليوم. طبيعي، هذا شعاري. اليوم اذا انت تغنين طرب وتغنين سلطنه، تكونين ترند؟ لا، ولا احد يعرفني، لان انا مسبقا كنت اغني طرب. انت تعرفني؟ كنتي ما معروفة؟ انت تعرفني كنت؟ لا. خلاص. ليش؟ اليوم احنا عالم نحب ال show، نحب نغير، نحب نسمع، نحب نتونس. زين، خليني اخليك تستريحين اكثر لو نسمع شيء. براحتك. بالمناسبه، يقولون عليك انت مطربه تغنين عربي. يقولون. احد ضيوفي يعني حسن هادي، نوجه له كل التحيه. كل التحيه. قال لي: مستحيل تغني اغنية عربيه، واتمنى تغني لام كلثوم، حتى اتمنى تصير بمصف رحمه رياض واصيل وشذا حسون. انا ما احب اكون بصف احد، احب اكون بصفي اني. تريدين تكونين ترند. اني ترند. ماكو مشكله، هذا الشيء ما يختلفون عليه اثنين، انا ترند رقم واحد. شلون؟ رقم واحد عراق. ان شاء الله داخله على العالميه. هاي الكلام سامعه من يعني فنانة عراقيه، بعدين اقول لك، اكتب لك منو اسمها، زين؟ ما اقدر مشكلتها. اقولها على هذا. انا دا اقول مو كلام، دا اقول كلام موثق. منو اقوى اليوم، انت لو تيسير العراقيه؟ لا لا، ما اقدر، انا ما اقارن نفسي لا. باحد. لا، بس سمعيني. انا عنود الاسمر، دا اقول لك ترند رقم واحد عراق. مو تيسير هم ترند. كل ما ترند. انت تعرفيها تيسير؟ okay، اعرفها، تحياتنا لها. تتابعيها؟ ليش لا؟ تشوفين الاشياء اللي تقدمها؟ نعم. حلو الفن اللي تقدمه؟ ما يخصني، هي تعرف شو تقدم. وانت تعرفين شو تقدمين؟ طبيعي. واثنيناتكم النقابة سوت لكم كتاب. طبعا. بدها تقدموا صح ولا غلط؟ عن نفسي؟ ايه. صح. تعالي استريحي، اليوم الحلقة يمكن اني ما اريد اتعبك، استريحي ست عنود. هذا سجل لكل الضيوف.